على محبة كاشف الكرب عن وجه أخي الحسين، ارفعوا أصواتكم بالصلاة على محمد وآل محمد. يجثو الخلود بروضة الأقداس بين الفرات وراية النبراس، وتمد روح التضحيات يا كفها تبدي الوفاء لسبط خير الناس، وتفيض عين للحياة بكربلا بشموخ رأس في الثريا راسي، تروي عطاش الطف من ظمأ الجوى عذبا، وتذكي جمرة الأنفاس يا طالب العليا، بلغت سماها فاصدح بصوت مرهف الإحساس، واطلق تراتيل الإباء فإنما لحن الإباء، لحن الإباء، لحن الإباء بحضرة العباس. صلوات بل فضل يا فارسا لا يلين، تذل المنايا ولا تستكين، بل فضل يا فارسا لا يلين، تذل المنايا ولا تستكين، فأنت الحسام وأنت اللواء وأنت الثبات وأنت الإباء، وقد كنت جيش الفداء للحسين تفانى أبوك لنصر النبي، وذيل فتى شاهد في السنين، وأنت نظرت بعين الوصي وأعطيت للدين في الطف عين، ففاضت علينا تبل الصدى وتروي العطاش بكأس معين، أيا بدر هاشيم ليث العرين، سلام عليك من المؤمنين، سلام عليك، فأنت المحامي وأنت الرجاء وأنت المعين وأنت العطاء، وقد كنت جيش الفداء للحسين، وقد كنت جيش وما زلت تروي جموع الجهاد بكأس الإباء بكلتا اليدين، فيمناك مست مياه الفرات ففاض الفرات بجود اليمين،
ويسرى كهزت لواء الثبات فدكت بها زمر المعتدين يمينك تسقي به المتقين شمالك يبطش بالمجرمين يمينك فأنت المزمجير عند اللقاء وأنت المنايا وأنت البلاء أنت المزمجير عند اللقاء وأنت المنايا وأنت البلاء وقد كنت جيش الفداء للحسين للحسين ورثت الفضائل والمكرمات وصك الأخوة سر مبين فأنت لسبط الهدى في الطفوف كحيدارة للنبي الأمين ولولا القضاء ما رماك الردى بسهم أصاب به المسلمين سموت وأنت من المهتدين ورحت وأنت من المخلصين من الأولياء ورثت الإخاء وما زلت تعطي دروس الوفاء وقد كنت جيش الفداء للحسين وقد كنت جيش وقفت على النهر رغم الظما تنادي بصدق إمامي حسين أيا نفس هوني إذا ما هوى سليل الأئمة والمرسلين ورتلت بالرمح والمرهفات أناشيد إيثار أهل اليقين بذلت وما كنت يوما ظنين وعن باب جودك حاتم أين بذلت وما هتفت فضج الملا والفضا وموج الفرات يعيد النداء هتفت فضج الملا والفضا وقد كنت جيش الفداء للحسين للحسين دخلت الفرات بموج الحياة أفضت عليه ندى الأكرمين وأصبح عذبا لأنك أنت تطل عليه بفيض الوتين تضوى منك نسيم الإباء وأنت إليه من المحسنين لجودك يبقى الفرات مدين وأنت لوجه الصباح جبين ورمحك ينزل غيث السماء وعينك تسقي ثرى كربلاء وعينك تسقي ثرى كربلاء وقد كنت جيش الفداء للحسين
للحسين بالفضل يا فارسا لا يلين تذل المنايا ولا تستكين وقفت الدنيا على بابك تطلب مراد وانت بس حسين من الله طلبتي شلت ايدك للسما وبجفوف عباس ودعوة المضطر دعيتي من وقفتي انت ام الاربع الراحة وبالضعون انت ام الاربع الراحة وبالضعون ما تنيتي ولا الجيتهم نطرتي ردتي بس حسين يرجع سالم يكون فدوى كل الأربعة لحسين قلتي عينك على حسين من صار الرحيل عينك على حسين من صار الرحيل نظرة الأم لحظة وداع نظرتي غدت نظراتك وصية وعرف عباس بيده هز الراية من شاف